السلام عليكم، صباح الخير عليكم، azul، good morning. الحراش اليوم ريحوا معنا، دوك ندخلوا نشوفوا واش كاين، ما تزابيوش. هذا ولا غير مخلوق. الله يبارك. واسا خليه خليه خليه. الجان شحال راه يدير المقني صاحبي؟ دقيقة اخو. دير 700. 700,000 جان. الله يبارك. خاوتي لاباس. شحال تحب دراهم انت بصح؟ جميل خويا، انا خاسر دراهم وما صورت. تصور خسر دراهم. الله يبارك يا خويا، الله يبارك. والله غير نخليها ما نكون فيهاش. السلام عليكم. السلام. ça va خوتي. 7.5 مات. 7500 دينار جزائري. محبوب الجماهير، الله يبارك. يا خويا من بعد كيفاه؟ سمحوا لي خوتي. يا هاد بيوم جاب لي زاوش صورهولي. المقنعين اليوم 650,000 هادو. الله يبارك. صح اخو. السلام عليكم. شحال يدير الزريعه تاع tournesol الصغيرة هادي؟ زريعه الا حبيت، الا ما تقلقش برك حبيبي. يعطيك الصحة اخو، بارك الله فيك، بارك الله فيك. سوبر كانطو parce que ما بديتناش les prix ما درنا والو. شاف راك تسمع فيا؟ لا ما بديتناش السومه ما درنا والو. يعطيك الصحة. الله يا خويا ان شاء الله. وراهو بالقرون، راهو بالقرون، راهو بالقرون يا خويا، راهو بالقرون يا خويا، راهو بالقرون. لو كان جا رخيص كان تباع. هذاك 650 بلا اللي ما عندوش زعكا، واللي عنده زعكا 700. هاكو سمعتوا 700 بالزعكا، 650 بلا زعكا. عند عمكم سماعين في الحراش. هذه هي. اقرص عليه، اقرص. السلام حبيبي، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. هادو 650 خويا، هادو 700. الله يبارك. يعطيك الصحة اسماعيل. شحال numéro اسماعيل خويا؟ 045. 045 35 35 14 14 38 38. المهتم مقنين جان يتصل. اسماعيل في الحميز، مرحبا بكم. يعطيك الصحة اسماعيل. الله يحفظك. صحة فوق. ربي يحفظك. سلام. السلام عليكم. في ماله هنا كاين خو؟ الله يبارك. شحال دير في ماله سوفاجة هكذا؟ 600,000. الله يبارك. 6000 دينار جزائري في ماله سوفاجة. يعطيك الصحة يا خو. يا جيب بكري تخرج بكري، هذه صح حبيبي. السلام عليكم. واش عندنا هنا؟ انتيوا هديه. الله يبارك. شحال يدير خو؟ 4.5. 4500 دينار جزائري في مالها قيه. الله يبارك. والمال شحال هو يدير؟ 600,000. الله يبارك. يعطيك الصحة. الله يبارك. ندير الموسطاش. روح جبدو، الموسطاش هذا الله يبارك. اللي يطاردوه المارو. شحال راهو هنا يا خو؟ 5.5. 5.5. الله يبارك. الله خير واختار. يعطيك الصحة حبيبي، بارك الله فيك. ما شاء الله. لا لا غير هدر، ما تقولش برك، ما تقولش. الله يبارك. شحال راهو ال vieux؟ شحال؟ الله يبارك. 700. سطايف يعطينا numéro تاع التليفون. عطينا رقم الهاتف سطايفي. سرقوا لي تليفون. نعطوه لكم 0797 0797 22 22 60 60 00 00. كاين ال vieux. المقر في شراقه. هذا هو اللي مسجون بال vieux. هذا هو مسجون. اللي يهضر عليه فريد برا ما كاش اليوم. يبيع 700 غالي. لا 6.5 الجان. المحبوب راهو غالي يا خويا، كاين 7.5 مليون كاع. تتحير. مليون يولدوا في الكاجا ولا مليون. مليون تاع الكاجا. شتي يا خو. الله يبارك. هنا راهو 650. واحد حاجة شريت انت قال لك 650. شتي يا خويا. ما حبش يرخص. ما حبش يرخص. كيما قلت يا رب 600 سوق الحراش 48 ولاية. 58 العشرة اللي زاد. بس حقا زادوا 58. انا ما رانيش عايش في كوكب الجزائر يا 58 قال لك كاين. افريقيا مرحبا. المهم بلادنا normalement فيها واحد 100 ولاية normalement يا خلا حنا الصحاري كاع خلا ماشي مستثمرين فيهم خلينا. شحال راهو الجان هنا الشباب؟ عندي لهم 1200 تاع كاجا. الله يبارك. 12 الشهر 12000 دينار جزائري مقنين تاع كاجا تاع تلقام تاع تلقام تاع اني نشوف فيه حاجة شابه. الله يبارك يا. عنده رقم الهاتف 06 06 96 96 76 76 73 73 95 95. مهتم يتصل بالرقم ولا بالسوق ولا بالصفحه ولا بالصفحه. السلام عليكم. صح اخويا. السلام عليكم. شحال عمره الشباب هذا اخو؟ 4 سنين. 4 سنين. الله يبارك. ساوموك فيه؟ 1100. ما شاء الله. عنده رقم الهاتف؟ إلا حبيت شوف واحد يسحق مقنين. ولا كان تبع 0 5 5 5 8 8 9 9 6 6 9 1 00 0 0. مهتم يتصل مقنين 4 سنين. بارك الله فيك. شحال في عمرهم مقنين؟ مقنين 3 سنين. رقم المالك 077 33 56 17. مهتم يتصل. هذا هو الحراش اليوم. يعطيكم الصحة كي كنتم معنا. La prochaine fois ان شاء الله سوق جديد، vlog جديد. دمتم في رعاية الله. السلام عليكم. الله خير خويا.